قال الله تعالى في مقام آخر: بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لهما في نكاحهما اللهم بارك لهما في نكاحهما اللهم بارك لهما في نكاحهما اللهم اجعل بينهما ألفة ورحمة ومودة اللهم اجعل بينهما ألفة ورحمة ومودة اللهم اجعل بينهما ألفة العظيم آمين برحمتك. Barak mısın? Barak mısın? ملك نوكي شيستان أفغانستان زنداباد